السلام عليكم. كنت سمحوا لي لاباس عليكم. المهم غادي ندير لكم واحد الفيديو، هادشي علاش قلت سمحوا لي، لان الانسان تيبغي يخرج شويش من كنت نقلب شويش شنو كاين اخر الاخبار، هادشي اللي واقع في البلاد. المهم طحت في هذا الفيديو ديال هذا الاخ، تيعجبني بعض الخطرات حتى هو تيهضر في السياسة، ولكن جاب هذا الفيديو قتلني بالضحك، وتنتمنى تشوفوه وتسمعوه تنتوما وتضحكوا، واخا الانسان غير يغير شويش. الاحساس الحرفية كاينين في هذا السيد، هادشي اللي كيخلي ان بعض الاصوات في المغرب اللي كتوصل للعالمية، وماشي غير في المغرب، وحتى الاشقاء الجزائريين حدانا راه عندهم شي اصوات اللي راه انا ما تنضحكش على شكلو، تنضحك على la façon باش تيغني فيه كلشي، الموسيقى. شي نهار غادي يصدقوني هاد الجزائريين، انا مزوق لا فرج علينا هذيك الزهرية. كلك الله يا الغريب، كلك الله يا الغريب، كلشي على ديك زدق ردق. الاخ ما محتاج لا دربوكه لا طعريجه، كلشي عنده. هادشي عجبني بصح عليه. الا بغيتي حتى الرقص سوا كاين. ديما كنقرا في التعاليق، انت ديما غير كتجيب لينا الاخبار، الكوارث، السياسة، داكشي علاش قلت اش هاد الحلقة هادي نضحكوا شوية ومولا ربي، واش غنبقاو قال لينا الحكومة واخنوش والروينه، وطبنا اش غدير، وكاع روحنا داوي، ما تهضر مع واحد ما مسوقش لك كاع انت واش كاين ولا ما كاينش. هذا هو جزائري. الله يرضي ملي غتغني لينا هاد الاغنية ديال حمامه طارت بين يديا وتعب، سير الله سير اخويا بدا سير. حمامه طارت بين يديا المهم تنهدي لكم هذا الفيديو، نتمنى يعجبكم. بغيت نعرف هذا الاخوان هو ان هاد المشاركين هادو ملي كيبغيو يشاركوا في هاد البرامج، شنو تيقول لهم راسهم زعما، اولا ياك ما غير كيكونوا دايزين من تما.